وتكرفص علينا وهملنا وتاجر بينا. كنطلب من سي الوكيل، كنطلب مساعدة الوكيل النائب المحترم ياخذ لنا الحق في هذا السيد هذا اللي تظلم علينا. راني جيت انا باش كناشد حمود الدالي لعل وعسى يوقف معايا ويجي يشوفوا في الحالة ديالي انا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي بعزكم في الله وأحبكم في الله. معكم هشام التونسي اللي دا الشهرة في اليوتيوب وعبر القنوات وعبر كل شيء التواصل الاجتماعي وعلى الميلتي ميديا. اليوم جيت أخويا، اليوم جيت هنا كنطالب بحقي بأن يوسف الزروالي نصب عليا ودار بيا الشهرة في اليوتيوب، شهرني على اليوتيوب وخدا لي رزقي اللي صيفطوه لي المحسنين وخدا لي الدواء ديالي، نصب عليا في الدواء ديالي. هو اول سؤال نصب عليا في الدواء ديالي وتعدى عليا المعنى الكلمه وصيفط لي صحابه تكرفسوا عليا، تعدى عليا الخوت، تعدى عليا الخوت وكرفس عليا ودار لي الدواء وهمني، وعلى بالتالي صيفط لي صحابو تكرفسوا عليا. انتوما الاخوان الرجال ديالي تاجر بيا وتاجر بالحالة ديالي. انتوما الاخوان راني ما كنكذبش عليكم، راني تنقول لكم الصراحة الاخوان الاخوات. راني جيت كناشد حمود الدالي جمعية شباب ملك، كنطلب منه يوقف معايا. تعدى عليا السيدي كنت تنطلب انا حمود الدالي كناشدو من هذا المنبر باش يوقف معايا. انا جيت امام جمعية شباب ملكي وكنطلب حمود الدالي السيدي يوقف معايا. تعدى عليا. واش سمعتوا اخوتي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مامش الجمعيه ما تجاوب تخاوم لي مهجم امازيغن داخلين الخارج، داخلين المغرب، خارجين المغرب، ساكنين في الخارج، ساكنين في المغرب، زغندي الخارج زغندي بارد، تجاوب تخاوم تص. تحيه لكم اللي متابعيني، كنسلم عليكم بزاف اخوتي مغاربه من طنجه للقويره، كنشكركم واحد بواحد. كل يوم كنشوف فيكم شكون اللي دار لي التعليقات، كنشكر اللي دار التعليقات، اللي ما دارش التعليقات كنبوسكم، كندعي معاكم. الله يعطيكم ما تمناو، يا ربي يعطيكم، الله يحفظكم، يعطيكم الجنه من داك الشيء اللي احسن من كل شيء. اش غادي نقول لكم اخوتي؟ راكم سمعتوا لهداك المعوق اللي كلا زريول، واش انت ما عندكش الضمير؟ واش ما عندكش الضمير؟ واش ما عندكش القلب؟ فين كتضل هازه لينا العلم نتاع المغرب، كتطلب جلاله الملك. انا مواطن ممالك. واش حنا كلاب؟ حنا ماشي مغاربه؟ اش غادي نكونوا حنا؟ وانت الزريول اللي كليتي المساكين، اللي كليتي الضعفاء، اللي تاجرتي منهم، اللي درتي منهم الدار، ما كنتش غادي نهضر عليك. دابا غادي نهضر عليك. راك شفار، راك خوان الزريول. نهار الاول مشيتي عند الحسن بغيت فرقتو جوج بيكم، فرقتو داك الفلوس. راك واحد الشفار منك ما كاين. ايا خوان، ايا شفار، ايا شكام، او يوشان فرنسا، يوشان غاب، خون فرنسا وخون المغرب. وراك كتاكل فرنسا، كتاكل الدول الفرنساويه،
كتشد لو غيسار، كتشد 450 اورو نتاع لو غيسار، وكتخرج المغرب. نهار اللي غادي يشدوك انا غادي نبيعك، انا غادي نبيعك، انا غادي نبيعك لصحاب فرنسا. حنا رحنا في فرنسا كنحطوهم، انت كتاكلهم. يلاه جيتي، يلاه كنتي كتسرح في الغابه، جيتي لفرنسا ما كتعرفش حتى تقول بونجور مدام. Un grand menteur, un grand voleur, un grand saloperie. T'es pas honte. Tu manges les orphelins, tu manges les handicapés. T'es qu'un voleur. Tu sais même pas parler français. T'es rentré en France. Il y a là 2 ou 3 ans. Tu es en train de manger la France, tu manges le Maroc, tu manges les orphelins marocains et les handicapés marocains. Un grand saloperie. Azriول. وانتوما المغاربه نتاعنا، نتوما اللي كنتو شنا وتهما، علاش بعتو الماتش؟ تبعتو الزريول وحسيسين، علاش تبعتوهم؟ بعتو الماتش على خوتكم، ما تحشموش. وزافي با honte, وزافي با لو فيزاج، لو فيزاج quand on a un visage, vous avez pas de visage. Vous avez quelle la gueule? Votre gueule, il n'a pas honte. Vous êtes des misérables. Vous êtes des menteurs. Vous êtes des escrocs. Vous êtes des mafias. الزريول قال لك اللي اصحاب الخارج، قال لك اللي معوقين، قال لك اللي الفقراء. اش غادي نقول لك؟ اش غادي نقول لك؟ ما كتحشمش، ما كتحشمش. ما عمرك ما شفتي الراجل كيبكي؟ واش عندك شي خوك؟ واش عندك شي باك؟ ولا عندك باك الله يرحمه ولا مات؟ ولا مات الله يرحمه ولا حي؟ سير سقسيه، سير سقسي بويك، قول لها با واش بحق عليا انا كل مساكين؟ غادي يقول اوهو لا ناضا نو. اذا شغايني انا متلف، ايا خوان، ايا غنبوبو شفا، السراح. واش نتا جيتي تاكل وجيتي تاكل خوتك نتاع خوتك المغاربه؟ واش ما تحشمش؟ تي با honte. عرفت اش غادي نقول لك؟ تي لا فيغ افيك موا ان فرانس، غادي نتقابل معاك في التريبينال فرانسيس. جي فيان تو فوار جوسكا باري et je te lâche pas, grande chienne de la rue. شفار كتشفر فرنسا نورمال ما عندك غير الشهر في العام، الشهر في العام. انت كتجي 4 خطرات في العام كتاكل خوتنا. وانتم اللي راكم مع الزرواني الله يرحم والديكم، فيقوا ريفييفو. علاش ناعسين؟ Pourquoi vous avez vendu le match? Pourquoi vous avez suivi زريول راه شفار. لو كان ماشي شفار ما يقولش الحسن راه الدار شراها له المحسن باش هو يفرق معاه 12,700,000 اورو. واحد السيد اللي كان عزيز على الشعب، كان يعطي الخبر عزيز على الشعب. واحد السيد، واحد عنده القناه الله يعمر به، الله يعمرها سلعه، باع الماتش ومشى على الزريول، مشى مع الحسن. سي دوماج ليك باسكو كنتي توب دي شي توب، وليتي كوم سا. ما غاديش نقول سميتك، الله يرحم والديك. غذيتوا فيق، ما تمشيش مع الزرواني. راه السيد مزيان، انت راك مزيان، انت الله يعمرها سلعه. السيد امول القناه الاول اللي حلها 2014، راك راجل ونص ما تبعش الزرواني راه شفار من دوك الشفافر. ما تحشمش، خليتي الراجل كيبكي. علاش؟ Pourquoi grâce à un grand voleur, un grand saloperie?
le guichet. Tu vaux rien. Tu viens en France, tu bouffes la France. Je vais te vendre. Je vais te lancer à tribunal public en France. Je vais aller te lancer. Je vais dire Youssef Zrewan. Et part au Maroc 4 fois par mois, par an. Et bouffe les pauvres. Voilà. وقف معايا الزريول اللي كتبكي الفقراء. وقف معايا راني ساكنه لي كندرس نتاعي طلع عندي الناظور. يسوى الناظور. viens me voir, viens. اكران شفار. ما حشمتيش خليتي الراجل كيبكي. الضمر نتاعك خلاك نعستي. ما تحشمش. كتمشي للريستورات كتاكل كتمشط الشعر. تي في لو جيل تي في لا كريم. Un gros pédé, un grand voleur. Voilà. Et maintenant, dis-lui ça bon في الطريقة دي نطيح. Toi, t'es comme ça, toi. Tu vaux rien. Tu vaux rien. Tu vaux un gros, je sais pas quoi te dire. Tu vaux rien. T'es un saloperie, t'es un voleur. Tu vaux rien. Allez, الله يعاونكم اخوتي. السلام عليكم.